الاعتصام. بدنا نطالب بالحرية وبدنا شوية احترام. حدا منكن يحكينا، حدا يسمع شو راح نقول. بدنا حدا يهتم فينا، بدنا مسؤول. نحن شعب لبناني جاي نعمل اعتصام، بدنا نطالب بالحرية وبدنا شوية احترام. حدا منكن يحكينا، حدا يسأل شو راح نقول. بدنا حدا يهتم فينا، بدنا مسؤول. معنا فلوس، معنا بيوت، معنا مي، معنا خطوط، بدنا مسؤول. وين المسؤول؟ معنا فلوس، معنا بيوت، بدنا مسؤول. وينن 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 وينن؟ Anybody home؟ ما في حدا. قولكن نايمين؟ أو عم يسمعوا أخبار؟ أو عم ياخدوا حمام بخار؟ أو عم ياكلوا كافيار؟ ما رح نروح من هون قبل ما تتحقق مطالبنا. ممنوع التجمع، ممنوع التظاهر، ممنوع التجمع، ممنوع التظاهر. عم بيسطلونا، عم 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 بيجذبونا، عم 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 بيبهدلونا، منا مجدين حتى يسطلونا. ما عنا فلوس، ما عنا بيوت، ما عنا مي، ما عنا خطوط، بدنا مسؤول. وين المسؤول؟ ما عنا فلوس، ما عنا بيوت، بدنا مسؤول. يا أهلين يا أهلين، يه يه شنكن حلوين. شو عم تعملوا اعتصام فارس؟ تسلمولي. قولوا لي شو صاير معكن؟ ليش هالفوضى وهالزمامير؟ نحنا قلوبنا دايما معكن، ما في لزوم لهالشعير. يا استاذ شو صار ببلادنا؟ ما حدا من المسؤولين بده يسمع صوت اولادنا ولا صوت المحرومين. أنا جاي أتشكركن، هي الديمقراطية، تقدروا تعبروا عن آرائكن وتدافعوا عن القضية. أنا معكن، أنا لكم، أنا منكم، أنا فيكم، أتاكيكم، بكاتيكم، كتاكيكم. حضرتك مسؤول؟ أنا بقدر ساعدكن. أنا ابن عم مساعد سكرتيرة عديل المسؤول عن التنظيفات في الإدارة الرسمية. لا. إيه، أنا بقدر انقل كل طلباتكن للمسؤولين، خدوها مني. ما زال هيك روح لهم إنه أنا كان لازم صير مدام على عيد العشاق، مصرياتي يا حرام بحالي لا توطى، ما فينا نشتري بيت ولا في بيوت للأجار، فوتونا بالحيط وانا عريسة طار، فوتونا بالحيط حرام عريسة طار. لشو شريت البيوت؟ أهم شي الغرام، ما لازم تكونوا خوت، هيدا المصروف حرام. تزوجوا عبكير وبعد ما تتكللوا كل واحد منكن يصير يروح ينام عند أهله، كل واحد منكن يصير يروح ينام عند أهله. كل واحد يروح ينام عند أهله؟ وكيف بيجيب أولاد؟ Par correspondance chérie. ياي، حضرتك مسؤول؟ ايه. بتحب تكون مسؤول؟ ايه. بتحب تعمل وزير؟ وبقلك يا ريت. بتحب تعمل وزير؟ عم بقلك يا ريت. بقلك اوعى تعبي جياب البلد كله دياب بدياب. وبقلك بطلت، خليني بالبيت. Bye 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 يا حلوين. لوين؟ أنا. أنا مش ابن عم مساعد سكرتيرة عديل المسؤول عن التنظيفات، أنا ابن عم، رح أبعث لكم عمي أعلى مني. Bye bye. يا شباب يلا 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 بينا يلا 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 نبكي ونقول ساعدنا الله. لكم كيف عم بيضحكوا علينا، لكم كيف عم بيتمسخرونا، كأنه نحن حميريتاس، بس نحن منا حميريتاس. لكم كيف عم بيضحكوا علينا، لكم كيف عم بيتمسخرونا، كأنه نحن حميريتاس، بس نحن منا حميريتاس. اجا عم مساعد سكرتيرة عديل المسؤول عن التنظيفات. I saw you dancing and I'll never be the same again for sure. I saw you dancing شي بيطير شعر الراس. I saw you dancing يا لطيف شو بتهيجوا انتو تهييش. I saw you dancing شو هالتهييش. يوجد على الساحة من يريد إلهائنا عما يدور في محيطنا من تعرض مباشر للعدوان، وإذ نستنكر هذه الجريمة نضع كل إمكاناتنا لمعرفة مرتكبيها وإنزال أقصى العقوبات بحقهم، وسنقف بصلابة لقطع الفرصة على الذين يحاولون شق الصف الواحد لخدمة العدو وعملائه والأجهزة المجموعة، وأيضا الذين يصطادون في الماء العكر. أوخ، من وقت لآخر بيجي بسفقكن خطاب خزيق مثل هيدا، ولا يهمكن. شو الحل يا استاذ للبخويش على الطرقات؟ لازم يضلوا لأنن بيجبروكن يا حلوين تخففوا السرعة على الطرقات، لو ما منن accident بوم بوم ال accident والحرايق بالاحراج. بعد شوي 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 ما بيعود عنا الشجر، بح بح حرايق، ما في لزوم للخرطوم، لا خرطوم الكاميونات ولا حتى للطيارات. دخيلك الكسارات يا دلي على النفايات يا تعتير السرقات. Stop، ما عندي وقت، نسيتوا تطبيق القرار 425؟ يا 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 دلي يا عيب الشوم يا عيب الشوم. تعوا تفرجوا تعوا، أنا شاب عندي أولاد، 4 أولاد على البلاط، ما معي اشتري لهم صبابيط، اشتريت لهم شريط صباط. يا عيب الشوم يا عيب الشوم. معقولة الولاد صغار عم يمشوا دايما حافيين، عم بينطوا على الطرقات على اجريهم الناعمين، ملفلفين لون على الكحل شريط صباط شريط صباط. يا عيب الشوم يا عيب الشوم. طز عليكم طز عليكم طز عليكم طز. يا عيب الشوم يا عيب الشوم. لازم تعرفوا تقتصدوا، توفروا شوي عندكم بالبيت، مش ضروري تصرفوا كتير من ورق التواليت، وفروهن واستعملوهن وجو قفا وجو قفا. يا عيب الشوم يا عيب الشوم يا عيب الشوم. Porom pom pom, porom porom pom perom perom, porom porom pom perom perom, porom porom pom pom. حريري يا محيرني يا ضرايب قاتلني، حريري بطلت حبه كله من السنيورة. ادفعوا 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 قد ما بدو، ديوني سلخت قلبي يا جيابي تعبانة. Porom pom pom, porom porom pom perom perom, porom porom pom perom perom, porom porom pom pom. ادفعوا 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 قد ما بدو، ديونه سلخت قلبي يا جيابي تعبانة. Porom pom pom, porom porom pom perom perom, يا عيب الشرم pom perom perom, يا عيب الشرم pom pom. عم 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 بيسطلونا، جا جا جاعوا لورا، عم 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 بيجدبونا، جا جاعوا لورا، عم عم بيبهدلونا، جا جا جاعوا لورا، أو تاكلوا هوا. يا عيب الشوم يا عيب. الشوم، يا عيب الشوم. ممنوع التجمع، ممنوع التظاهر، ممنوع التجمع، ممنوع التظاهر. لا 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 لا. Tell me what you want, what you really really want. I tell you what I want, what I really really want. ولك tell me what you want, what you really really want. I tell you what I want, what I really really want. I wanna, شو؟ I wanna, شو؟ I wanna, شو؟ I wanna, شو؟ I wanna. روحي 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 بلا سعدنتك. اوه. If you wanna be fantastic ما تخلوا لبنان يصير banana republic تما نرجع عالتعتير. If you wanna be fantastic ما تخلوا حدا فقير، بدنا لبنان democratic حرية التعبير. نحن مش fantastic؟ عملنا لكم بلد fantastic بجننستك بعقدستك ولو شيء. عملنا لكم بلد fantastic بخزي استك، الشاطر يحكي والحكي بيناتنا فن fantastic، كلام النستك صالونات حكي وطحنك استك استك جنون. شو بدكن أكتر من هالحرية استك، كل هالتعبير استك والبلا بلا بلا بلاستيك، شبعوا لتلتستك. نحكي تنشبع استك بدون فايدة تستك، ولا نتايج استك ولا مفعول استك. شو هالطفني سستك؟ نحن طفني سستك، نحن طفني سستك. ولا يا لبناني عامل حاله زعوري، ما تصدق حدا أكتر من الضروري، بركي مفكر حالك شوقي الفخوري تتتقرب هالقد من الكسوري. انت مجعلك ومصعلك مثل الدوري، مننلك هالحكي الفاحش بالغروري، وقت اللي تزبط حالك مع السوري تبقى ارجع لعندي بكل سروري، ساعتها منشوف قوتك يا موناموري. يا يا بلاستيك بلاستيك بلد بلاستيك كمشناك استيك. فلتوني فلتوني يا زعران. يا حريري تعال الحقني شوف اللي جرالي من بعدك. إيه إيه إيه. فلتوا عم بقلكم، فلتوا فلتوا. يا شباب لبنان، يا شباب لبنان، روقوا شوي، بكرة شيراك بيسمع لكم، وبين ما يرجع شيراك على لبنان تسلوا بهالعظمة. إذا شي يوم بتقرروا تسمعوا لنا وتساعدونا، نحنا باقيين، نحنا ناطرين، بس قرروا، بس قرروا.